السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا يعني الدرس ديالنا هنا. يعني في الفيديو اللي سبق طرقنا للديفينيسيون ديال الديود، يعني الستركتشر ديالها. دابا غادي ندوزو البرينسيپ دو فونكسيونمون. الوغ لا ديود فونكسيون يعني في دو زيتا، يعني لوغسكي كاينه البولاريزاسيون ديريكت وكاينه ليتا بولاريزاسيون اون انفيرس. نشوفوا البولاريزاسيون ديريكت. هذه هي لا ديود، هذه البارتي لا جونكسيون هي لا جونكسيون بي ان. كنديروها ما بين مربطين ديال المولد. هنايا كنديروا لو بول بوزيتيف كنربطوه السيمي كونديكتور دوبي، يعني الجهه ديال الجهه ديال الديود لي دوبي بوزيتيف. وهنايا يعني لا بول نيجاتيف ديال لو جينيراتور كنربطوه الجهه ديال الديود لي دوبي نيجاتيف. لا لاحظتوا معايا هنايا انا مزيان معلم هادو ديال، يعني هذا هو لو سونس ديال لو كورون كيدوز في هذا الاتجاه، وهذا هو لو سونس ديال لو كورون كيكون هو نفسه لو سونس ديال الشحن الموجبه ولا لي ترو. هذا هو لو سونس ديال لي زيليكترون. دابا كانت عندنا، تخيل معايا دابا لي ترو مهاجرين من هذا الاتجاه لهذا الاتجاه. هاد البلاصه لي بورتور ماجوريتير ديالها، يعني السيمي كونديكتور دوبي بوزيتيف، لي بورتور ماجوريتير ديالها هما لي ترو. يعني لي ترو جايين من هنا وعلقاو لي ترو هنايا. شنو غادي يوقع؟ يعني شحنتان لهما يعني دو بارتيكول عندهم نفس لا شارج كيتنافروا مع بعضياتهم. يعني لي ترو غادي يدفعوا لي ترو في هذا الاتجاه. نلاحظوا ان لا زون دو ديبليسيون كتزيد كتقلص. هنايا لي زيليكترون غاديين من هذا الاتجاه، كيلقاو لي زيليكترون هنايا. شنو غيوقع؟ غادي يدفعوهم بهذا المعنى، غادي يدفعوهم في الاتجاه ديال لا زون دو ديبليسيون. يعني لا زون دو ديبليسيون كتزيد تقلص من هذا الاتجاه. هنايا لي زيليكترون لي ترو كيدفعوا من هذا الاتجاه، لي زيليكترون كيدفعوا من هذا الاتجاه، حتى كتنعدم تقريبا لا زون دو ديبليسيون. الا لاحظنا هنايا هذه هي لا بارير دو بوتونسييل ديال اون ديود نون بولاريزي. من كنديروا لا بولاريزاسيون اون ديريكت، شنو كيوقع؟ لا بارير دو بوتونسييل كتزيد تصغار. La zone de déplétion كتصغار diminue, ce qui implique que les électrons et les trous peuvent se déplacer vers les deux sens. يعني les électrons يقدروا يدوزوا في هذا الاتجاه ولي trous يقدروا يدوزوا في هذا الاتجاه. ندوزو دابا لا polarisation en inverse. لا polarisation en inverse كنشدو بحال كنشدو المولد وكنقلبوه. يعني لو بول بوزيتيف كيولي في بلاصه لو بول نيجاتيف، ولو بول نيجاتيف كيولي في بلاصه لو بول بوزيتيف. يعني عوض، يعني هنايا هذا كيولي عندنا هذا هو الاتجاه ديال لي زيليكترون، كيولي عندنا هذا هو الاتجاه ديال لو كورون اللي هو الاتجاه ديال لي ترو. تخيل معايا دابا لي زيليكترون جايين من هذا الاتجاه. شنو غادي يوقع؟ غادي نلقاو ان لي بورتون ماجوريتير هنا هما لي ترو. يعني لي زيليكترون عندهم اون شارج نيجاتيف ولي ترو شارج بوزيتيف. شنو كيوقع بيناتهم؟ كتوقع اتراكسيون. يعني لي زيليكترون لي ترو كينجذبوا لجهات لو بول نيجاتيف ديال لو جينيراتور. اللي شنو هاد التاثير ديال هاد لاتراكسيون هو ان لا زون دو ديبليسيون كتزيد تكبر من هذا الاتجاه هذا. يعني في عوض ما كانت عندنا، يعني في الحاله نورمال ديالها كانت غير حد هاد لي زاتوم، دابا كتزيد تكبر في هذا الاتجاه. هنايا لي ترو كيتجهوا في هذا الاتجاه. لي ترو يعني هذا هو لو سونس ديالو، جايين كيلقاو هنايا لي زيليكترون هما لي بورتون ماجوريتير ديال السيمي كونديكتور اللي هو دوبي نيجاتيفمون. يعني لي زيليكترون كي ينجذبوا فيغ لا بول بوزيتيف ديال لو جينيراتور. شنو اللي كي امبليكينا ان لا زون دو ديبليسيون كتزيد تكبر حتى من هذا الاتجاه. لي ترو كيسافروا في هذا الاتجاه، لي زيليكترون كيسافروا في هذا الاتجاه، لا زون دو ديبليسيون بالتالي لا زون دو ديبليسيون كتكبر. شنو غادي يكون كتاثير على لا بارير دو بوتونسييل اللي كانت في الحاله العاديه ديالها هي هذه. لا بارير دو بوتونسييل غادا تزيد تكبر.
وبالتالي ما يقدر حتى شي الكترون يقطع هاد المسافه، ولا شي يعني شي الكترون يقطع هاد المسافه، ولا شي تخو يقطع هاد المسافه، وبالتالي كتكون لا ديود نون باسونت. دابا ندوزو لي ديفيرون موديل ديال لا ديود. يعني في الحاله يعني lorsque la diode est bloquée ou bien lorsque la diode est passante شنو l'équivalence ديالها. عندنا 3 موديل. كاين لو موديل idéal, le modèle parfait ou le modèle réel. موديل ديود بارفيت او سون سوي، يعني هو ديود بارفيت سون سوي بمعنى ديود ايديال. لا شفنا الكاركتيرستيك اي في ديالها كتكون هذه هي لا كاركتيرستيك اي في ديالها. يعني من حد هاد البلاصه هذه، من حد في ايكالا 0 في اكا ايكالا 0 اللي هي هذه لهاد يعني فيغ يعني لو سونس نيجاتيف، شنو كنلقاو؟ جونكسيون بلوكي. لا ديود ايديال شنو كيكون ليكيفالونس ديالها؟ متى تكون بولاريزي اون انفيرس كيكون ليكيفالونس ديالها هو ان انتربتور اوفير. في لا جونكسيون باسونت يعني متى تكون لا ديود باسونت، لا ديود ايديال متى تكون بولاريزي اون ديريكت كتكون باسونت. شنو كيكون ليكيفالونس ديال لا ديود ايديال؟ تتكون هي على شكل ان انتربتور فيرمي، يعني بحال عندنا هنايا فيل وهنا كيكون انتربتور اوفير. لاحظنا هنا اي اللي كي باسي حيت انتربتور كيكون زيرو، وهنا في اكا ديفيرون دو زيرو. هنا العكس اي دي تتكون عندها واحد القيمه، وفي اكا حيت ان فيل كتولي في اكا ايكالا زيرو. ندوزو لو موديل ديود بارفيت ا سوي او بيان ديود بارفيت. الا لاحظنا هنايا كتكون لا كاركتيرستيك اي في ديالها كتجاوز هنا الصفر وكتمشي حتى لواحد لو بوين، غير عاد كتبدا لا ديود عاد كتبدا لا جونكسيون دوفيان باسونت. هنايا هذه هي لا زون ديال لا جونكسيون متى تكون لا جونكسيون بلوكي، وهذه هي لا زون متى تكون لا جونكسيون باسونت. يعني بولاريزاسيون اون انفيرس، بولاريزاسيون اون ديريكت، jonction passante, jonction bloquée, jonction directe. من حد في اس لتحت شكون يكون ليكيفالونس ديال هاد لا ديود بارفيت؟ كتكون على شكل ان انتربتور اوفير، يعني لا ديود يعني ما تيدوز لناش لو كورون اي دي ايكالا زيرو. ولا لاحظتو حتى في الكاركتيرستيك راه اي دي ايكالا زيرو. انطلاقا من هاد في اس الفوق كنلقاو ان لا جونكسيون كدوفيان باسونت، وحيت هي ديود بارفيت اي نون با ديود ايديال كتولي عندنا في اكا ايكال ان بوتونسييل فيكس كي في اس. كتولي لا ديود ليكيفالونس ديالها هو ان جينيراتور دو بوتونسييل ايكال في اس، يعني ان فورس الكتروموتريس دون le potentiel dans le potentiel ديالها égal à Vs. الكمالة ان شاء الله ديال التخوازيام موديل غادا تكون في الفيديو اللي جاي. والصلاة والسلام على رسول الله.